تقبل منا سعينا في سبيلك اللهم تقبل شهداء المؤمنين المسلمين الذين استشهدوا في سبيلك في دولة بنغلاديش اللهم تقبل شهداء الفلسطين والغزة اللهم تخر بيت المقدس من نجس اليهود السيهوني اللهم أخرج قوم اليهود الصهيونى من أرض المقدسة فلسطين

انفسنا طرفة عين فاطر السماوات والارض انت ولينا في الدنيا والاخره توفنا مسلمين والحكمه بالصالحين اللهم انا نتوسل اليك بوسيله حبيبك المحترم نبيك الخاتم سيدنا وسيد الابرار محمد بن عبد الله نبي الله رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي اكملت به قصر النبوه وحكمت أن لا نبي بعده واعلنت في القران بالبرهان ان محمدا صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين والمرسلين قبل خمس عشره مئات سنه برحمتك يا ارحم الراحمين